لا حول ولا قوة الا بالله يا اخي، هذا البرد مو طبيعي مو طبيعي شباب. okay. هلا والله بالحبايب، كيفكم حبايبنا؟ ان شاء الله بخير، ان شاء الله كل شيء تمام. رجعنا لكم يوم من جديد شباب، بس قبل ما نبلش باي شيء شباب صلوا على النبي واكتبوا لنا كم عندكم درجة الحرارة يا اساطير. ترى معلم الدنيا برد بوز بارد معلم. حطيت النظارات مشان ادفي عيني، وحطيت هي معلم مشان ادفي راسي، وحطيت طبعا. اوقف وقف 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 وقف، تعالوا تعال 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 تعال، قرب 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 قرب. طبعا هي اللي شايفينها يا شباب هذا مش دفايه، تمام؟ هذا عبارة عن مايك معلم، تمام؟ هذا مايك مو دفايه، باين شكله شكل دفايه بس مش دفايه معلم، هذا mic. okay المهم معلم، تمام خلينا في الوضع معلم، برد برد. okay يلا نبلش. okay معلم، مثل ما انتم شايفين اليوم يا شباب عندنا اليوم حزمه المستكشف الليلي. طبعا لا انا لابس هالشيء مو لانه عشان اليوم معلم الليل وما الليل وحبيبي والله وابو الليل، لا ولا ولا. اليوم معلم لوز رح ندخل ان شاء الله نشوف هذا ال skin شباب، ونشوف شو وضعه. لهيك شباب شوي شوي الدنيا عتمة شوي، لهيك طولوا لي بالكم شوي. طيب معلم شغل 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 شغل، شو شغل؟ لك ثواني شباب، بالمناسبة صح تذكرت شيء مهم كتير، كنت رح اقول معلم شغل intro، بس ولكن معلم نسيت انه ما عندي intro. هذا intro هذا شباب، intro intro شو عم بلشت تدخل بالحيط ولا شو معلم؟ ما عندي intro ولا شيء معلم حبيبي والله. لهيك يا اساطير الله يسعدكم يا رب، يعني اللي بيعرف يعمل intro ما intro ولا شيء يعني حبيبي والله شباب حابين يعني ناس نعمل intro، احنا نعمل احنا كمان ننزل intro معلم. المهم معلم غير هذا الحدث شباب ونشوف الاوضاع، شوف في حبيبي والله. ثواني معلم خلينا نشيل هالنظارات شباب عشان نشوف الوضع منيح وكل شيء باللوز. okay يلا حبايبنا، مثل ما انتم شايفين اليوم عندنا نزل حدث جديد يا اساطير اسمه اللهيب الالكتروني معلم. عندنا منجل موجود على اليمين، تمام؟ وعندنا يا شباب هذا الحزمة معلم، بدنا ندخل نشوف شو وضع معلم. okay anyway عندنا اول لفه شباب بكم؟ 25، لا ب 15، sorry 15 معلم. okay هي نعمل هيك معلم، نضرب وال نار وما نار معلم. لا والله في كمان لفه معلم 15. لا شباب كل شيء كل شيء لفات خفيفة نظيفة معلم نجيبها معلم. والله كم لفه ب 15 عم بيعطينا هون؟ نعمل قول لي تعال هون ولا حبيبي والله في خصومات على هاللفه شباب ال 40 ولا ما خلصوا الخصومات ولا شو معلم؟ شكلهم خصم. لا متاكد يعني يا اخي انا غلط لحالي يعني ما معقول معلم يقول خصومات للاخير، لا تفاجات بالامر. okay نضرب 10 لفات معلم، 5 لفات sorry. بيض بيض معلم. طبعا هون يا شباب هلا رح نحصل اكيد على المنجل، تمام؟ لا والله هلا لازم نحصل عليه. هذا المنجل باللوز، تعال هون يا جميل حبيبي والله. هذا هو المنجل شباب بعد شوي، حتى المنجل اسمه معلم منجل المستكشف الليل معلم. الله كله ليل معلم، محقق كونان معنا معلم. okay well عندنا لفه لفه تحصل على اوه صح صح مع اللف كمان كمان لفات بنحصل على اللفات هدول يا معلم، يعني نسبة الخصم يعني. بس ولكن معلم نشوف معلم ان شاء الله ما نوصل هون عشان نحصل على ال skin هذا. شو معلم فرجينا حظنا معلم، شو هالحظ البيض يا زلمة؟ شو هذا؟ شو هالحظ يا زلمة؟ شو هذا؟ يلا يا اخي امشي يا اخي، يلا يا زلمة بيض يا اخي، بيض بيض والله بيض معلم، بيض معلم بيض. هلا اوه كمان اعطوني منجل مرة ثانية يا اخي. شو بدي اعمل منجل مرة؟ وقت الحم الحمى الحمى. اوه والله هون معلم عندنا تخفيض شباب، لازم نمشي بسرعة بسرعة يا شباب، بنلحق حالنا شباب. اوبا حبيبي والله معلم، هيك بيكون جبنا ابو ال skin شباب. تعال هون يا جميل، نطلع من هون نجي من هون. بس ولكن يا شباب في skin معلم لازم نجيبه معلم، هذا كمان معلم يعني لازم نجيبه معلم skin ال gold معلم. يا اخي شو هلا هذا معلم؟ تحسسك بقبطان وقرصان ويا اخي شو مرتب معلم. okay خلينا نشوف حظنا معلم بال gold كمان معلم، نحن رقم اكيد ال gold بنفس الوقت. هات نشوف الطمان ولا شو؟ ليش ما ليش ما بيطلع هيك معلم؟ شو اعطاني بس الشورت يا زلمة، تعطيني ال skin يا اخي. شو هات ال skin يا زلمة؟ ما اعطانا ال skin، هات ال skin يا اخي. what لا حول الله. ول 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 يا اخي شو هذا؟ نحن قلنا ماكينة ال gold معلم، جيب ال skin يا زلمة. شو اعطوني؟ الشعارات بس؟ الشعارات بس معلم؟ لا يا اخي حرام، ما اعطوني شيء هون. يلا شوف ال lucky معلم 128 140 يا اخي ال lucky معلم. يا اخي احرق ال gold ولا شو معلم؟ لا تقول يا زلمة قاعد عم بحرق ال gold معلم. انا لا معلم، بطاقات ال gold راحوا يا الله. لا ال gold معلم لا please. واخيرا واخيرا يا اخي بلشت اخوف خوف يا اخي اقسم بالله يا شباب. ال gold معلم مهم يا اخي شوي هيك. okay okay حبايبنا، بالمناسبة شباب اعطونا رايكم بالتعليقات شباب، شو رايكم بالتحديث الجديد شباب؟ يعني ان شاء الله كل شيء لوز اللوز معلم. okay anyway خلينا نيجي لهون معلم. نجي على ال personage معلم، نجي على اوه صح شباب، هون المنظر صار باللوز يا اخي، طول بالك. نجي لهون، نجي لهون، وين هي؟ وين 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 كانت هي؟ طول بالك يا اخي، وين هي؟ وين كنا نقدر نجيب ال skin معلم؟ يا الله يا اخي وينه يا اخي؟ ندخل لهون نشوف. هون هذول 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 هذا هو معلم skin الجديد يا ستير. فرج على الجسم شباب، مثل ما انتم شايفين والله يعني باين على ال skin، يعني مو كبير كثير شباب، يعني مو انا فكرت يمكن الجاكيت يكون كبير، بس لكن معلم عليكم جرب كذا، دايما نجرب السكنات معلم، لازم نجرب. okay wow skin ال gold معلم لازم ندخل نجربه بعد شوي. okay خلينا نجرب هذا ال skin معلم اول شيء. اوه نفس الوقت شباب اليوم تجدد ال clash squad. هو ليه بالك معلم؟ let's go، خلينا نشوف ال skin معلم، هات لنشوف. وهذا الصراحة يعني ايش يعني تحسك هذا ال skin معلم مثل عمدة مع عمدة معلم، مثل هدول ايام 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 افلام جدي وجدك معلم، هدول الكاوبوي ما كاوبوي، فهمت علي شيء؟ okay الله عليك يا جميل، الله عليك، ايه الحلاوة دي يا اخي. والله شباب ال skin يعني ما جاكيت صغير يا اخي، تحس skin خفيف كتير والله. شباب ركزوا معي كيف؟ والله شي باللوز يا اخي، لازم ندخل نجرب معلم. هات لي هات لي السلاح ال 100 طلقة معلم، ادخل جرب سلاحة ال 100 طلقة معلم، روح الطمانة. السلام عليك، شوف القناع شعرات، هي هي okay let's go معلم. وين الناس شباب؟ وين الناس هذول على الصبح معلم؟ نشوف نشوف الوضع معلم. والله الدنيا يعني شوي هون عتمة بس، ولكن يعني يا اخي والله يعني هذا ال skin صغر صغر اللاعب يا اخي، تحسه اقسم بالله معلم كثير خفيف. فرج العمدة معلم، العمدة المستكشف معلم، نحن نستكشف الاوضاع معلم، شوف مين مين من يفعل الجرائم يا ستي، فلنذهب اذهب. ايوه ايوه وين المعلم؟ وين وين المجرمين؟ فنفنش بالمجرمين يا ستير، راح افنش المجرمين معلم، انا المستكشف. اين انتم؟ دريكي وينك يا دريكي؟ وين دريكي معلم؟ وين المش... قول لي هذا واحد، قول لي. اوبلا اوبلا، انا ال number 1 معلم. شوف طلعت علامي فوق راسي معلم، على حاصل على الكلمات الاسطورية. بتبلع من هنا، موت يا جميل، موت معك ابو المستكشف اللي سوف يقتل يقبض على الجرماء المجرمين. قول لي قول hello baby، انا المجرم المستكشف، ابتعد انت وياه، ابتعدوا، انا المستكشف يا ستير. طول بالك معلم، خلاص يا زلمة فهمني. سو بس نبلع واحد معلم هيك مشان نحاول نجيب 5 كيلات معلم هيك على السريع ان شاء الله يا رب. ايوه ايوه ايوه، عليك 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 عليك. واو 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 ويل ويل ويل. تعال يا جميل تعال، ابلع علوبي علوبي. شوفوا على غير شباب، شوف skin ال gold معلم، شوف ال skin ال gold يا زلمة، يعني مو معقول معلم skin gold يا شباب، يعني skin ال gold يا اخي هذا مو مو skin معلم، صرفت عليه gold يا زلمة، مو بطاقات gold يا اخي. تمام يا ما طول، لازم ندخل معلم نشوف على القليل، ندخل على التدريب نشوف شكله معلم، ضروري يا جميل. وينه؟ هذا هو معلم، تعالوا هون شباب. ول لا كيف هيك؟ ايه لانه طلع لي معلم بطاقة. يا سلام عليك يا سلام. لا والله لكن ال skin gold معلم كيف هيك صار معي؟ مع اني عملت عملت تثبيت لانه okay الشعر وهذول اجوا معه. حلو. قول لي لا طول بالك يا معلم، كيف هيك صار؟ طول بالك هون هون هناك صدمة، هناك شيء مو طبيعي معلم عم بيصير هون. رجع لورا يا اخي، كيف هيك صار يا زلمة؟ وين gold member معلم؟ اقسم بالله ايوه لك هذا ال skin شباب اندمج. what؟ هون طول طولي بالك يا اخي، طولي بالك. هذا ال skin معلم okay هذا ال skin، ال skin gold، ايوه هذا ال skin gold يا اخي. هيك لانه عملها skin اندمج، يعني والله الصراحة شباب ال skin الجديد مع ال skin ال gold معلم اندمج مع بعض، تحسن عطى شيء حلو والله يا اخي، شيء مرتب. okay شباب هذا هو ال skin gold معلم الجميل، تعال نشوف شكله معلم كيف. yes boy. ترى صدقوني شباب عن جد الدنيا برد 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 برد. okay هيدي نجي لهون معلم. ايه يا سلام على القبطان معلم، يا سلام على القبطان. ول انا فكرت شيء معلم، حس فكرت اللعبة بنلعبها على يشبه شيء شيء، فكرت هيك يشبه شيء، ما اعرف شو. اللي عم يتابعوني على ال live يمكن فهمتوني، ها يمكن على لعبه God of War عم لعبها على ال live شو اساطير. okay حبايبي الكرام، هيك بكون انتهى مقطع اليوم يا اساطير. شو عجبكم مقطع؟ الصراحة لا تاخذونا شباب، يعني تاخرت عليكم بالعادة بالحرق الاحداث بنزل يعني قبل 2 3 2 3 ساعات شباب، لا تاخذونا، الله يسعدكم حبايبنا. ان شاء الله نحاول يعني دائما ننزل لكم المقاطع صباحية مثل ايام زمان شباب، يعني مثل اول ما ينزل الحدث كيف كذا. okay bro. So ladies and gentlemen، هيك بيكون انتهى مقطعنا اليوم شباب. لا تنسوا تتابعونا على الانستغرام والفيسبوك والتيك توك وديسكورد، كل شيء موجود تحت بالوصف حبايبنا. ونعمل بثوث مباشرة بشكل يومي شباب. تعالوا على الفيسبوك يعني، تعالوا نتسلى معلم، تفرج، ترى عم نعمل تحديات باللوز. ها يلا كمان نشوفكم.